النهارده الدرس السادس في الكاستم كومبوننت. ان شاء الله الدرس بتاع النهارده هيكون درس خفيف، هيتكلم عن ازاي نعمل ناد بيكتشر للكومبوننت بتاعتنا ديت. تمام. هنعمل رايت كليك على الكاستم كومبوننت اللي احنا مكريتينها هنا، وهنقول له edit custom component dialog box. تمام. هيفتح لي الشكل او القائمه دي. هيظهر لك التابس اللي انت اصلا او البارامترز اللي انت اصلا عامل لها شو في الكاستم كومبوننت. يعني لو قفلنا التاب دي كده مره ثانيه اهي وعملت دبل كليك هنا، هتلاقي ان اليوزر نفسه بيعمل انبوت للداتا بتاعه الفولت في اتجاه اكس والفولت في اتجاه واي. تمام. والكرييت ستيفنر والفولت ستاندرد. فهو لو انت عملت كده رايت كليك وايديت كاستم كومبوننت دايلوج بوكس، هيجيب لك التابس اللي انت كنت او اليوزر انت عاملها شو عشان اليوزر يبدا يدخلها. طيب بدايه كده الدايلوج بوكس دوت عباره عن فريم رقم واحد، لان انا هنا ما عنديش غير تاب واحده. تمام. التاب دي انا اقدر اغير النيم بتاعها بحيث ان انا مثلا اسميها ستيفنر مثلا كده، او بولت، او اي اسم زي ما انا عايز. تمام. الفريم رقم واحد ده معناه ان انت واقف في التاب رقم واحد. الفريم ذات نفسه الهايت والويتس بتوعه بيتغيروا. تمام. كل ما بتغير الفريم ذات نفسه كده يبتدي يتغير معاك الويتس والهايت. تمام. وكل ما بتتحرك جواه في اتجاه اكس او في اتجاه واي بتلاقي ان القيمه بتاعت الكوردينيت دي بتتغير. تمام. طيب دلوقتي بقى نبتدي مثلا عايزين ننسرت الصوره. مثلا هنكون احنا مجهزين صوره عندنا. انسرت هنا. دايما هو بيفتح على البيت مابس بتاعتك موجوده فين، فبتروح تاخد الصورة دي وبتحطها في البيت ماب وبتبتدي تسلكت عليها. احنا هنا بس حاطين الصورة على الديسكتوب عشان نميزها شوية. الصورة بتاعتي اسمها بولت. تمام. فبعد كده انا هحط الصورة بتاعتي هنا وهبتدي اشيل البارامترز دي بعيد شوية كده. اوكي. دلوقتي انا عندي البولت في اتجاه واي، همسك القيمة دي واحطها هنا كده، والبولت في اتجاه اكس مثلا هنا. تمام. وهحرك التلاتة. تمام. انا مش محتاج الليبل ده في حاجه ولا الليبل ده في حاجه. تمام. وعشان نظبط حالنا برضه هنعمل كرييت لتاب بيج. هنا هنسميها بيج 2. تمام. وهنيجي ناخد اي الاثنين بارامتر دول، كنترول اكس كده، ونحطهم هناك. تمام. طيب نفتح كده البروبرتي بتاعت اي بارامتر من دول، دبل كليك عليهم. هتلاقي ان البارامتر ده مرتبط ببارامتر جوه الكاستم كومبوننت انت كنت عامله اسمه بي 11. تمام. نوع البارامتر ده ديستانس ليست. تمام. هنبتدي نبص بقى سوا كده على الفاريبلز اللي تحت دي. هو قايل لك ان المكان اللي موجود فيه البارامتر بتاعك على بعد 598 و184 اكس وواي اللي هي القيمه دي. تمام. طب يعني انا لو انا حبيت مثلا اخلي دي 650 مثلا كده وقلت له ابلاي، هيبتدي يتحرك معايا في اتجاه اكس او في اتجاه واي زي ما انا عايز في اللوكيشن بتاعه. عرض البارامتر ده او عرض التاب دي 160. تمام. لو انا جيت عملته مثلا كده 200 هتلاقيه العرض بتاعه بدأ يزيد اهو. تمام. يبقى ده كده بيتحكم في العرض بتاعي. اوكي. طب ايه الخمسات دي؟ الخمسات دي الانترفال اللي احنا بنزود بيها. يعني انت لو جيت وقفت على 160 دي هنا ودوست بلس كده هتلاقيه بقى 165، بقى 155 على حسب الانترفال اللي انت بتزود بيه. تمام. طيب انا كده ظبطت مثلا البيكتشر بتاعتي وحطيت جنبها التابس بتاعتها. تمام. هعمل سيف وكلوز. احنا هنا بنحتاج ان احنا نعمل ريستارت التكلا عشان ياخد الاكشن او ياخد الصور اللي انت حطيتها في الفايل بتاعك. فانا هعمل ريستارت كده، كلوز اند سيف. هنرجع نتشيك على الكاستم كومبوننت، دبل كليك اهي. تمام. اصبح هنا فعلا في الصوره بقت موجوده عندي، وفي البارامترز بتاعتي موجوده، وتاب بيج نمبر 2 اهيت اقدر اختار منها اللي انا محتاجه. تمام. اوكي. هاجي هنا مثلا عشان برضو اتاكد ان القيم بتاعتي معموله صح، هكتب مثلا 3 في 200.
تمام، هيبتدي يغير معايا. طيب بقى في نقطة مهمة جدا لازم تاخد بالك منها، إن اسم البارامتر اسم التاب اللي أنت حطيته هنا ده اللي هو دوت لازم يكون مرتبط بنفس البارامتر جوه الكاستم كومبوننت. يعني ايه؟ يعني لو انا جيت كريت تاب جديده كده هنا، تمام، وحبيت ان انا اربط التاب دي بالبارامتر جوه الكاستم كومبوننت، لازم يبقى النيم بتاعها هو نفس النيم بتاع البارامتر اللي جوه. طيب نتشيك الكلام ده ازاي؟ وانت بتكريت البارامتر بتاعتك هتيجي تعمل edit كاستم كومبوننت، تمام، وتشوف المعادله بتاعتك او الفاريبل اللي انت بتتحكم بيه مثلا في البورت ديستانس اكس او البورت ديستانس واي اسمه ايه. ده بي 11 اهو زي ما اتفقنا. طيب دي أول نقطة. تاني نقطة عندنا النهاردة هنستعمل حاجة اسمها كومبو بوكس أو دروب داون منيو. الكلام ده نعمله ازاي؟ تعال نتكلم هنا على الكونكشن البسيطة دي، الكونكشن بتاعت ستيفنر. فاحنا دلوقتي عايزين نخلي اليوزر يدخل إذا كان محتاج الاتنين ستيفنر دول أو محتاج الليفت أو الرايت على حسب إيه الاختيار بتاعه. طب الكلام ده هنعمله ازاي؟ طيب تعالى الأول بس نشوف كده الكونديشن بتاعنا هيشتغل ازاي. هنعمل edit كده، احنا مجهزين الثلاث صور دولت، تمام، عشان اليوزر يختار منهم. هو ده الانبوت اللي هيختاره او الانبوت اللي هيدخله اليوزر اللي هو اختيار الصورة اللي هو محتاجها. طيب الستيفنر مثلا، الستيفنر اللي هو على الشمال ده، الستيفنر الليفت ده بيظهر عندي مع انهي صورة؟ مع الصورة رقم 1 والصورة رقم مثلا 3. والاستثناء اللي في اليمين ده بيظهر مع الصورة رقم 1 والصورة رقم 2. طيب يبقى أنا كده عندي كونديشن بتاعي بيقول لو اليوزر اختار أول صورة، تمام، كاريت الاستثناء مثلا اللي في الشمال أو الليفت دوت، تمام. لو اليوزر اختار الصورة رقم 3 يكاريت الاستثناء ده، ما يكاريتش الاستثناء الرايت. طيب الكلام ده هنكتبه ازاي جوه؟ تعالوا كده مع بعض. هنيجي هنا هنعمل edit custom component كده، تمام، وهاجي ادخل البارامترز بتاعتي. احنا محتاجين ندخل اول حاجه البارامتر اللي هيختار منه اليوزر الصوره اللي هو بي 3، وهنكتب عليه مثلا عشان نميزه input user، تمام. وهاجي اكريت بارامتر بي 4 اللي هو هيتحكم في الاستثناء الليفت او الرايت على حسب ما احنا هنحدد بعد كده، تمام. وده عباره عن condition، هقول له equal if condition، تمام، وافتح قوس. لو اليوزر اختار الصورة الأولانية، تمام، اللي هي هتبقى اختيارها رقم 0، تمام، يعمل كرييشن للستيفنر اللي هو مثلا هنخليه الليفت ستيفنر، تمام. طيب لو اليوزر اختار اختيار تاني، طب الاختيار التاني ده يحتمل ان هو يختار الصورة رقم 1 او الصورة رقم 2. يعني احنا عندنا زي ما اتفقنا من شوية ان الصور بتاعتي عبارة عن اختيارات الصورة رقم 0 و1 و2، تمام. طيب لو هو اختار الاختيار الصورة رقم 1، يبقى أنا لازم أعرف دلوقتي هو هيختار، لو اختارش 0 هيختار إيه، تمام. فهاجي أقول له else، هات بقى الكونديشن لو هي لو الصورة مش رقم 0، طب أنهي واحدة بقى؟ 1 ولا 2؟ هاجي هنا وأقول له if، أفتح كونديشن تاني جوه الكونديشن في الاختيار، تمام، وأقول له if وأقول له b 3 equal 1، تمام، يعمل كرييشن، تمام، للايه؟ لنفس الاستثناء ده. طب لو اختار الصورة الثالثة اللي هو المفروض بقى ان الاستثناء ده ما يكونش موجود، اقول له else ايه 0، تمام. وباجي اعمل end if للايه؟ للاف الاولانيه، للاف الثانيه دي، تمام، اللي هي جوه الكونديشن، وهقفل القوس ده، تمام، واعمل end if للايه؟ للاف الخارجيه، واقول له ايه؟ انتر. هتلاقي ان الفاليو نفسها اتغيرت وبقت قيمتها كام؟ قيمتها 1. طيب انا عايز القيمه دي تظهر؟ لا، خلاص، يبقى انا هعمل ده هايد، وهاجي ادخل البارامتر التاني. اول حاجه تعالى نكمل بس كده مع بعض الاول. هنخلي ان البي 4 ده بيتحكم في الايه؟ في الاستثناء الليفت دوت. هاجي هنا واقف كده وامسك الاستثناء ده، وهاجي اقول له creation equal كام؟ equal b 4،
واقول له كلوز. طيب تعالى بقى نعمل الكونديشن التاني. الستيفنر ده بيظهر في انهي حاله؟ هنعمل كده ايكوال الكونديشن. الستيفنر ده بيظهر في الحاله لو اختار الاختيار اللي هو الصوره الاولانيه اللي هي ايكوال 0، تمام، then 1. طيب وبيظهر في انهي حاله كمان؟ بيظهر عندي في الحاله اللي هي لو اختار الصوره الثالثه اللي هي كده if condition b3 equal 2، تمام، then 1 else 0 وبعمل end if الأخيرة وبعمل end if الأولانية، تمام كده، وباجي أساوي ده ب B5. equal B5، تمام، وبعمل close وبخلي ده hide، تمام، وبعمل close كمان save اوكي continue اوكي. طيب تعالوا مع بعض كده بالكليك. لو اليوزر احنا عملناش شو للبي 3، تعالى رايت كليك كده edit، في بي 3 نعمله شو input user، تمام، نقفل كده close dialog box with only stiffener. ماشي، هو كان في INB قديم مش مشكلة. طيب دلوقتي احنا محتاجين بقى ان احنا نكريت لليوزر او نخلي اليوزر يدخل مجموعة الصور بتاعته. طيب الكلام ده نعمله ازاي؟ هنيجي نعمل كده edit custom component dialog box، تمام، وهاجي هنا اختار حاجة اسمها attribute، تمام، وباجي احط الاتريبيوت ده مثلا فور اكزامبل هنا وبعمل عليه دبل كليك كده، تمام، اتاكد ان هو النيم بتاعه زي ما قلنا واخد بي 3، وباجي اقول له edit value. الايديت فاليو دي ان انا بحط هنا الحاجات اللي هجبر اليوزر انه يختار. يعني انا ممكن اكتب 0 و1 و2، تمام، وساعتها الاختيارات اللي هتظهر قدام اليوزر اللي هي 0 1 2. طيب وممكن احط الصور بتاعتي هنا، فباجي اقول له براوز وباجي اختار الصوره 0 1 2 اهي او مجموعه الصور بتاعتي وبقول له اوكي. هتلاقي هما حتى ديفولت خدوا 0 1 2 3، وباجي اقول له اوكي كده، تمام، يس اوكي. طيب هتلاقي ان البارامتر هنا بتاعك عرضه صغير، محتاجين نزود العرض بتاعه شويه مثلا. سوري، احنا كده لعبنا في اللوكيشن، تمام، احنا محتاجين نزود العرض بتاعه الويتس 100، خليه مثلا 230، تمام كده، اوكي، وباجي اقول له ابلاي، اوكي، سيف، وبقفل كده، هقفل تكلا وارجع افتح مره تانيه. تمام، نبتدي مع بعض نبص كده على الكاستم كومبوننت مرة تانية اهيت. اوكي كده ظهر عندي الكومبو بوكس او الدروب داون منيو، تمام. لو انا جيت اخترت اول اختيار اللي هو 0 هلاقي عمل كرييشن للاتنين ستيفنر. طيب لو اخترت الاختيار اللي هو الليفت، تمام، او الاختيار الرايت على حسب ما انا محتاج هيبتدي يكريت ايه الستيفنر بتاعي او الايتم اللي انا كنت بتكلم عليه. طيب تمام، يبقى انا كده النهارده عرفت ان انا احط بيكتشر لاي كومبوننت انا محتاجها، تمام، مثلا زي كده، وان انا ازود تاب بيج جديده، اوكي، وان انا اقدر اضيف للكاستم كومبوننت بتاعتي دروب داون منيو او كومبو بوكس احط فيه الداتا او الصور او الاختيارات اللي انا هجبر عليها اليوزر انه يستعملها. طيب الكلام ده بيتسيب فين؟ لو جينا بصينا هنا كده
الكونكشن بتاعتنا دي مثلا احنا اسمها كومبوننت، الكومبوننت دي احنا مسمينها ستيفنر. لو جيت فتحت كده الموديل فولدر بتاعك، تمام، هتلاقي فيه كاستم كومبوننت دايركت فايل، هتلاقي فيه عندك هنا ادي الستيفنر بتاعتنا INB فايل. هو ده الفايل اللي اتسجل فيه كل الداتا اللي احنا عملناها من شويه، تمام. لو جيت بصيت كده جوه الفايل ده هتلاقي ادي الثلاث اختيارات بتوعك اللي انت دخلتهم، اوكي، والبارامتر بتاعك اللي انت سميته B3، واللوكيشن بتاع البارامتر دوت، والعرض بتاع البوكس ذات نفسه، اوكي، ونوع البارامتر اللي هو اوبشن ولا ديستانس مثلا ولا سايز تشامفر، على حسب البارامتر اللي انت حطيته. ولو فيها تاب بيج واحده او اتنين، تعال نشوف الكونكشن الثانيه بتاعتنا هي كان اسمها ايه ونشوف الفايل بتاعها، تمام. دبل كليك هنا كده، دي كان اسمها شير اندرسكور بليت، تمام. هتلاقي هنا فعلا في تاب بيج تانية اهيت وجواها البارامترز اللي احنا كنا مكريتينها، والتاب بيج الاولانيه بالبارامترز اللي كانت موجوده جواها، تمام. شكرا واشوفكم الفيديو الجاي.